أبجعل الموقف الأخير في طرفة في آخر المجلس. الشيخ الألباني رحمه الله تعالى في الحقيقة قراءة سيرهم تكشف نقص طلاب العلم أو تكشف نقص الإنسان. يقول لي أحد طلاب الشيخ الألباني رحمة الله تعالى، كلاهم مات، يقول لما كان الشيخ يبني بيته فيه باب ركب في البناء، حطوا الحلق اللي يسمونه هذا الحلق ومشاكله، فالشيخ يتفقد يأتي فقال للنجار هذا الباب يفتح هكذا، أريد تخلع الباب تجعل يفتح هكذا. يقول نحن كطلاب الشيخ المال مال الشيخ وبيته. فقال للنجار يا شيخ ناصر سأتكلف أو أكلفك يعني وقتا ومالا وكلها معنى الكلام. قال يا فلان المال عندي أعوضك، لكن بدل ما يفتح هكذا أدخل هكذا، أريد تفتح هكذا حتى أدخل هكذا. يقول قلت خير إن شاء الله، وأخلع الباب وأعدل. يقول لي تلميذ الشيخ، يقول ما زال في رأسي ليش الشيخ غير فتحة الباب. بعد حين سألته، هذا فنجان الحين أنا الثالث ولا الثاني؟ ثالث. يقول فقلت له يا شيخ لماذا غيرت فتحة الباب؟ فقال هذا الباب وراءه باب المكتبة، إذا فتح هكذا أنا حسبته سأدخل خطوة خطوتين 3 4 5 ثم أدخل مكتبة، وإذا أخرجت 6 7 8 9 10، يعني 10 خطوات، 5 داخل و5 خارج. لكن هكذا خطوة واحدة وأدخل، خطوة ثانية وأخرج، فتوفر لي 8 خطوات أصل المكتبة وأجلس على كرسي. قد تقول إيش هذا؟ يعرف قيمة الوقت. قد تقول هذا شيء تافه عندي وعندك، لكن من قدر الوقت يعرف قيمة الوقت. ولهذا ذكر السمعاني في أدب الإملاء والاستملاء من حفاظ المحدثين في مجالس التحديث على أوقاتهم. طبعا كان ما عندهم مكبرة أصوات ولا ما، كان عندهم ما يسمى بالمستملي أو المبلغ. مثلا المحدث على كرسي الحديث والطلاب كثر، بعد حوالي 10 أمتار يكون في شخص على مكان مرتفع، وخلفه ب10 أمتار شخص آخر، هؤلاء هم مكبرات الصوت. فالشيخ مثلا يقول حدثنا ابن مهدي، يكتب من يسمعه، هذاك يرفع حدثنا ابن مهدي، يكتب اللي وراءه، واضح؟ يعني فقط 2. فإذا انتهى الثاني قال الشيخ حدثنا مثلا بن بشار أو بن جعفر، ذهاب الشيخ إذا قال حدثنا بن مهدي كلها 5 ثواني يرجع له الصوت. يقول كان الإمام المحدث إذا قال حدثنا بن مهدي كلها 5 ثواني يقول أستغفر الله أستغفر الله، قال حدثنا فلان أستغفر الله أستغفر، يعني كلها ثواني لكن تستغل. واضح يا شباب؟ إذن استغلوا وكونوا، اذكر كلمتي، كونوا على أوقاتكم أبخل من البخيل بماله، وكونوا في نشر العلم أكرم من الكريم بماله. الشيخ ابن عثيمين وابن جبرين، هذا من أدب الطلب. كنت في مجلس دعوة في وليمة، وكان فيها الشيخان الشيخ محمد بن عثيمين والشيخ عبد الله بن جبرين رحمة الله تعالى عليهما. وما أجمل أن ترى إلى أدب العلماء واحترام بعضهم لبعض. فتباحث وأنا حاضر في مسألة في السفر، فالشيخ يورد وهذا كذا. انتهت المسألة، فقال الشيخ محمد بالحرف، قال يا شيخ عبد الله
أنت أحفظ منا. ورد الشيخ عبد الله قال يا شيخ محمد وأنت أفقه منا. فانظر إلى أدب العلم وتقدير العالم لصاحبه. أمر آخر أيها الأكارم طلاب العلم، وهو يتعلق بحضور المستفيدين. لا تنظر إلى من يحضر، قد يحضر عندك 4 أو 5 وعند الآخر 300. أن تنظر إلى مرضاة الله، أن تتقرب إلى الله بإلقاء العلم. إذا كنت طلب منك كلمة أو طلب منك مجلس سماع أو طلب منك محاضرة فأتيت ما في إلا القليل، صح أن الإنسان قد يتأثر، لكن أنت تقرب إلى الله بالشيء هذا. وتذكر يأتي النبي معه الرهط، ثم قال الرهيط ومعه الرجلان والرجل، ويأتي النبي وليس معه أحد بعيني هاتين. لما ذهب الشيخ المازن الطائف أوصى بالحضور عند الشيخ بن جبريل. والله إني دخلت الجامع والشيخ عبد الله جالس وحده ما عنده أحد، ما عنده أحد. جلست وجاء طالبان، الشيخ يشرح لنا 3 كأنه يشرح ل1000 طالب، يا الأحاديث متفاعل مع الدرس. فلا تتخاذل يا طالب العلم إذا لم يسمعك إلا القليل. يمكن هؤلاء القليل اللي يسمعونك يخرج منهم شخص واحد يغير التاريخ بالعلم ونشر التوحيد والسنة. ولا تحقرهم لو كانوا صغارا. هذا كتاب البخاري اللي تقرؤونه، لو اجتمع مؤتمرات وورش عمل وطلعوا الكتاب هذا يكون فخر. كيف ألف هذا؟ إسحاق بن راهويه خرج من مجلس السماع يمشي، في شبيبة جاء يتحدثون، شباب صغار شباب، منهم البخاري. فقال إسحاق يا فتية يا فتية، لو أن أحدكم صنف مصنفا يجمع فيه ما صح في السنة. قال البخاري فوقع ذلك في نفسي فصنف هذا. يعني قراءتكم هذه وتعليق الشيخ وشروح البخاري وكل ما استفاد يجري أجرها على إسحاق. لا تحقر شيء من العلم للصغار. الذهبي كان في أول أمره يطلب علم في التاريخ، فكتب ورقة وأعطاها شيخه ليصححها. كان الإمام البرزالي جاي في زيارة للشيخ الذهبي، فالشيخ الذهبي يطلع البرزالي على خط تلميذه في التاريخ المؤرخ في التاريخ. فقال البرزالي يا بني، يخاطب من؟ يخاطب الذهبي، يقول يا بني إن خطك هذا يشبه خط المحدثين. قال الذهبي فحبب الله إلى علم الحديث وطلب الحديث. كلمات غيرت إنسانا. سألني مرة الشيخ ابن عثيمين رحمه الله، قال لي يا عبد العزيز صف لي درس ابن جبرين. قلت والله يا شيخ الدرس فيه راحة نفسية واطمئنان يا شيخ، أحيانا ما أكتب ولا فائدة لكن ترتاح. قالوا شو السبب؟ قلت والله يا شيخ نتفاءل خيرا نزول السكينة. قالوا غيره؟ قلت إن شاء الله غشيان الرحمة. قالوا غيره؟ قلت حف الملائكة. قالوا غيره؟ قلت والله. قال بقي سبب رئيس وركزوا فيه. قلت ما هو؟ قال إخلاص نية الشيخ ابن جبرين في التدريس. ولهذا أقول لكم ألق الفائدة ولا تنظر إلى الكثرة أو القلة. أنت إذا شوف انظروا يا أيها الكرام، إذا الإنسان جاهد نفسه وأخلص يرزقه الله لذة العلم. لذة العلم في سورة الحجرات ولكن الله في أمران حبب إليكم وماذا؟ وزينه في قلوبكم. تحبيب وتزيين، هذه اللذة. لا تبقى عندك 1 ولا 1000 ستشعر باللذة. أختم بطرفة، وهذا من أهل العلم يقولون إذا طال المجلس رغب الناس وخف، يعني سل الناس.
ذكر السمعاني قال: كان عمر الفاروق رضي الله عنه إذا رأى من الناس كذا سآمة أخذ معه في أخبار الزرع والنخل. طبيعي، الناس طبيعة. والعراقي يقول في ألفيته: واستحبوا في الأواخر ذكر الأخبار والنوادر، أو الإشهاد يعني الطرائف، من باب التسلية. أذكر مرة أحد الوجهاء دعاني إلى وليمة عشاء على شرف سماحة الشيخ بن باز رحمه الله تعالى، ومن جمال هذه الوليمة كان الحضور قليلا حتى تستطيع أنك. أيضا نسيت شيء يا أخوانا قبل أنسى. في مجلس فيه الشيخ بن باز دخل أخوه محمد. أخوه محمد أكبر من الشيخ تقريبا بضع سنين، 7 أو 9، هذا رأي العين. فأخبر الشيخ أن أخاه دخل، وكان أخوه محمد أكبر من الشيخ أكبر. فقام الشيخ من كرسيه وهو شيخ الإسلام، من يأتيه كبار القوم، فمشى الشيخ أمامنا وسلم على أخيه وقبل رأس أخيه وأخذه وأجلسه، ثم سأل عن صحته. والله إنها دروس يا أخوان. بعض الناس يأنف إذا دخل أحد قرابته أكبر منه، أخوه ولا كذا، أنه يسلم عليه حتى ما يتصاغر، ما علم أن هذا من أخلاق أهل العلم. أعود إلى موضوع الشيخ عبد العزيز. فهذا الوجيه قال لسماحة الشيخ عبد العزيز: يا شيخ، أهدي لي قلم قبل الجوالات قديما. هذا القلم يا شيخ فيه عداد ساعات من 1 إلى 12، وعداد دقائق من 1 إلى 60. إذا حطيت المهم عداد الدقائق الساعات على رقم 6 والدقائق على رقم 30، كم تكون الساعة؟ 6:30. إذا جاءت 6:30 يصيح ديك تسجيل في القلم. فقال الشيخ: سبحان الله، القلم معك؟ قال: نعم. فأعطاه الوجيه، أعطى القلم الشيخ. أخذ الشيخ يقلبه، قال: هذه صناعة اليابان. أحد الحاضرين، وهذا ما يليق، قال: لا يا شيخ، هذه صناعة أمريكا. حتى لو كان الشيخ مخطئا الأولى الصمت. أظن كنت على جنب الشيخ، أخذت من الشيخ، فإذا مكتوب عليه بالإنجليزي يعني ميد إن جابان. قلت: يا شيخ ما شاء الله عليك، صناعة اليابان. فالشيخ استهل ضاحكا متبسما. قلت: يا شيخ ما الذي أدراك؟ قال: أهل اليابان يحبوا الأشياء الدقيقة والأشياء اللي فيها نوع من العمق، والأمريكان يحبوا الشيء الكبير، وهذا فقه دقيق، وهذا قد يكون من الفراسة. من باب التمليح ذكر ابن القيم فيما أذكر عن الفراسة أن الشافعي ومحمد بن الحسن صاحب أبي حنيفة رحمة الله عليهما كان في الحرم المكي من قوة الفراسة. فمر شخص قال الشافعي: هذا نجار، لغة الجسد. فقال الآخر: بل هو حداد. فدعوه، قالوا: ما صنعتك؟ قال: كنت البارح حداد واليوم في النجارة. هذا دليل على يعني سبحان الله. ومن أعظم، أنا أطلت عليكم يا أخوان، والفراسة يا أخوان نور من الله عز وجل. الشيء بالشيء يذكر يا أخوان معذرة على ذكر فراسة الشيخ في قوله تعالى: إن في ذلك لآيات للمتوسمين. جاء في السنة قوله صلى الله عليه وسلم: إن لله عبادا يعرفون الناس بالتوسم. وأما حديث اتقوا فراسة المؤمن فإنه ينظر بنور الله فما يصح. الشاهد من الفراسة، وأرجو أن أكون هذه خاتمة المجلس، أعظم ما مر علي في الفراسة ما رواه البخاري في الصحيح في كتاب المغازي في باب قتل حمزة.
الذي قتل حمزة وحشي رضي الله تعالى عنهما، في آخر عمره سكن الشام وحشي. جلس مر اثنان فقال أحدهم هذا وحشي بن حرب، نسأله عن قتل حمزة، فقال الآخر لا أحب أن يعرفني فقد كان عندنا من بني الخيار. فتلثم هذا الشاب اللي كان وحشي عنده، الرجل تلثم فذهب وسأل وحشي، لولا أن النص في البخاري كان يمكن يقال ما يصح، لكن البخاري. فالشخص المتلثم ساكت، هذاك قال يا وحشي أخبرنا عن قتل حمزة. فلما أخبرهم المتلثم قال يا وحشي هل تعرفني؟ قال فصعد النظر فيه. في القاموس أو في لغة العرب تصعيد النظر أن ينظر من مشاش رأسه إلى أخمص قدميه يتأمل، فوقعت عين وحشي على شيء من قدم الرجل مكشوف، فأمعن النظر فيها. قال عرفتك. قال من؟ قال كنت مولى عند امرأة من بني الخيار، فقالت يا وحشي ارفع لي الرضيع، وكانت على الراحلة الناقة، فرفعت رضيعها فلاحت الشمس في قدمه ولا يخالها إلا هذه القدم. أنت فلان ابن فلان؟ قال نعم. قال ابن حجر وكان بين الرؤيتين 50 سنة. 50 سنة، هذه فراسة يعني حقيقة الإنسان يتعجب. أخيرا يا أخوان أوصيكم بالشيخ عبد الله وهذا مجلس السماع، لكن أذكركم بأشياء 3 قبل الدرس: المراجعة، وفي أثناء قبل المجلس المراجعة والتحضير، وفي أثناء الانضباط بآداب طلبة العلم، وبعده تكرار المدارسة مع زميل لك أو مع نفسك. أوصيكم وصية: مناهج الدراسية اللي تدرسونها الآن خاصة طلاب الكليات الشرعية، راجعوا ما تدرسون. وعندي مناهج دراسية في الشريعة في المعهد العلمي، والله لولا أن خطي أقول ليس هذا ما درسنا، علم غزير. الله تعالى أسأل بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وأن يرزقنا لذة العلم علما وطلبا وعملا ودعوة، كما أسأل الله جل وعلا أن يجعلنا مباركين أينما كنا، وأن يجعلنا وإياكم مفاتيح خير مغاليق شر، كما أسأل الله تعالى يوفق ولي أمرنا الملك سلمان حفظه الله تعالى، وولي عهده الأمير محمد بن سلمان، وأن يحفظ ويوفق وزراءنا ويحفظ جنودنا ويثبت أقدامهم ويحفظ بلاد المسلمين ويوفق ولاة أمورهم ويسبغ علينا وعليهم الأمن والأمان، إنه تعالى سميع مجيب. شكر الله لكم حسن استماعكم وإنصاتكم، وشغل الشيخ عبد الله جلوسه ومعذرة من الإطالة، والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا بشرى بفضل الله من ضمن البرامج مع السماع أيضا جرد وقراءة شروحات البخاري، ما شاء الله، مشروعين للرجال وللنساء. ما شاء الله تبارك. كل أحد يأخذ شرح من الشروح. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الأمر الثاني الحقيقة الإخوة طلبوني أشفع لهم عندك أن تجيزهم بالبخاري. الله يبارك. وإن أحببت يقرأ أول حديث وآخر حديث فلا تردنا. الله يجزاك يا الله يحفظك. الشفاعة مقبولة يا عبد الله، لكنها مؤجلة لأمر سأحدثك فيه إن شاء الله. إن شاء الله طلبها مني كثر في هذا المكان، حتى درس، فأخشى أن يتأثرون ولا شفاعك. أبشر يا عبد الله إن شاء الله، أبشر إن شاء الله، لكن إلى حين إن شاء الله. إن شاء الله. قال بس يا عبد الله أنا منعت أقواما ميراثهم بالفرض، وهؤلاء سيأخذون بالرد والتعصيب، فأريد ولكن إن شاء الله ولا طلب لي كثير، فسأرتب إن شاء الله حتى تكون في ورقة رسمية يكون إن شاء الله عبد. وشفاعك يا شيخ هذا أي والله جزاك الله خير. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت.